هذا مود شغل آلي حاسب يا كبير، هذا الشاطرين بس، يعني اللي بيعرفوا يحسبوا. لا لا حد علي امتحان رياضيات. ان شاء الله تسقط. يلا جاهزين؟ وينها؟ اضرب، حاطين زي الاستاذ هم قدام. هين 3 2 1، بلشت المباراة. استنوا 10 ناقص 4. وينه وينه؟ قدامك قدامك على الحاسب. 20 ناقص 11، 9 9 9، وينها؟ فيش 9. ينعمها 9. يعني اللي بتنط. صحيح. 25 ناقص 15، وين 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 وينها؟ بس يا زلمه على الارض بعدها. 2 ضرب 3، لا لا باينة على 6. هنا 16 ناقص 8، هيها 8 ولك وقفي بعرضك. 1، اي 1، اي 1 احمر. تعدوش خلاص، هاي في فوز. شو هذا؟ 2 ضرب 3 1. لا لا يي ولك انا ضليت واقف محل. 6 ناقص 2 ولا 4 ولا 4، هي 4، هي 4. 5 ضرب 2 10 10 10، هي 10. ليه وقت بنطش فيها هاي؟ مالتهم. وين خمسات؟ 5 بقول خمسات؟ فيش خمسات. 3 ناقص 1 2 2، وين 2؟ فيش، هي هيها بس. 10 ناقص 4 6، وين 6؟ 6 6. انا عارضة من شغلي يا زلمة. وين وين هيها؟ هي هي هيها. انو اللي نفذ لي لقب؟ 7. بتعيد. 5، وين خمسات؟ وين 5؟ هيها. 8 تقسيم 2 4 4، هي 4، هي 4. 1. 6 ناقص 2، وينها؟ وينها مسكت فيها اخر. اي 5، اي 5. لا نفذ نفذ. ولا 2 ولا 2 ولا 2، بس 2. ولك زي مشكلته بنطش يا الله يا زلمه، مشكلته بنطش. عاد ما تفوز عاد. 10 ناقص 4 6. عبد وقع. ده ضرب 3 شو 6؟ 6 6 6 6 6، اسرع اسرع. يه 9 يفضح حظهم 9. بعيد الستة، انا عارضة من شغلي يا زلمة. بعيدة بعيدة خلص، دشوها تروح دشوها تروح، قلت لكم دشوها. 8 9 9 9، هيا 9 9. مسكت مسكت ايوان.